اليوم غادي نهضر على واحد لو سيت دغيا في دي تاش ساهلين باش تجمع الروبل. يعني ديك لا استراتيجي ديال تجمع 100 روبل وابخي دوز تستثمرها وتولي هي 1000 روبل 2000 روبل 3000 روبل انسي دو سويت. وبيان سور فاش كتحولها على الباير ديالك راه كتولي عندك بالدولار وديك الساعه تقدر تصيفط ولا تحولها لكارت فيزا ديالك ولا. الوغ لو سيت هذا بروفيت ران نحاول نخليه لكم في لابار دانفو. دونك لو برينسيپ ديالو بحال لي سيت الفايتين لي سيت روس اللي كنت هضرت عليهم. كاين عندك هنا فاش كدير لانسكريبسيون كتحتاج ايميل ديالك والمو دو باس جوج المره ودير كابتشا بار لا سويت كتدخل. كاين عندك سور فون الا باغي انت تفرج في اشهارات واحد 5 سكوند ابري كيعطيك يفيريفي واش انت ماشي روبوت. ندير اكزامبل مثلا هذا ندخلو فوالا ابري 5 سكوند كيقول لك فيريفي لي فينا هو هادي 728 فوالا سي سا صافي. بار لا سويت غادي ندخل ها هو هاد الكونت يلاه كرييتو فيه 0.، كانت فيه 18 روبل دابا 0.19 ملي شفت هاد البوبليسيتي. وكتقدر تنزل على كاين ما لا نهايه ديال البوبليسيتي تقدر دوزو. سينو كاينه لوطخ ميثود اللي كتعجبني انا هي ديال لي طاش. لي طاش كاين عندك ثاني بزاف ديال لي طاش. ها اللي فيها 4 ديال الروبل، ها اللي فيها نص روبل، ها اللي فيها روبل، ها اللي فيها 5 روبل، ها اللي فيها 2 روبل. يعني ديك الساعه كتختار لاطاش اللي عجبتك. وهاد لي طاش سي كوا مثلا هادي فيها 0.15 كيقول لك غادي دير لي انسكريبسيون افيك اكتيفيتي. نحاول نترجمها للفرنسي باش يبان لكم. فوالا ها هي لانسكريبسيون افيك اكتيفيتي وكتربح 0.15. الوغ مثلا هاد لاطاش كدير بليس ديتاي. اشنو كيقول لك؟ كيقول لك غادي تدخل لهاد لو لين فوالا وغادي دير لانسكريبسيون عطاك 1 اور مي سي دو نيمبورط كوا. انت تقدر دغيا غير دير لانسكريبسيون كدير كومونسي. فوالا ملي كدير كومونسي كتمشي لهاد لو سيت كتدخل حيت هذا محتاج غير ريفيرال تدخل من لو لين ديالو. الوغ لو برينسيپ سي كوا كتدخل هنايا بالما فيريفيت انا هاد الكابتشا. دونك كتدخل هاد لو سيت وكدير فيه لانسكريبسيون كتكونفيرميها في الايميل ديالك وبار لا سويت كتجي كتكتب لي سميه ديال لو نون ديال ليوتيليزاتور اللي عطاتك لابلي اللي عطاك لو سيت سي تو وكدير له انفوي الفيريفيكاسيون. الوغ هذه هي لا تاش. anyway معليش ندوز عندي مشكل انا ملي كنخدم من في بي ان الكابتشا ما كتشدش ليا دغيا خصني حتى هنايا ليكستنسيون ديزاكتيفيها كاريم الوغ كي انا محتاجاها. دونك سي سا بحال هادي شنو طالب منك فوالا قالك غادي تدخل لهاد لو لين كيقول لك غادي تمشي لاشين ديالي وغادي تابونا فيها وغادي تفرج 2 حتى 3 ديال لي فيديو و ابري 10 secondes de visionnage on va dire maman faites un énorme suffit votre chaîne سهله. هنايا غايقول لك عطيني غير لي دونتيفيون ديال لاشين باش درتي ليا ابوني. دونك انسي دو سويت. دونك غادي تنزل على هادو كلهم تساليهم بار لا سويت. راه هاد لو سيت هو صادق دونك فايته ديجا مصيفطه منه شحال من مره. كيقول لك ان فوا كتسالي كتجمع 2 روبل زعما اقل حاجه هي 2 روبل كيصيفطها لك ايميدياتمون زعما ما كتعطرش ديك الساعه فين ما كدير لها ترانسفير كتوصل كتوصل الباير ديالك.
وكاين عندك عاود بونيس ديال كل ساعه. هاد لو بونus هنايا اوبتونير هذاك اوبتونير لو بونus فوالا كتبرك على هادي بلو لوان كتسنى هاد الشارجمون ديال لانونسيتوس واحد 15 سكوند. par la suite كدير passer la pub فوالا. فوالا ملي كدير باسي لا بيب ها هي كتزادك 0.01 دونك هي ولات عندي 0.2 روبل وهو كيبدا لك الكونتور ينزل عاوتاني ساعه اخرى يعطيك عاوتاني بونيس اخر وخلاص. كاين عندك الباريناج كاين عندك بزاف ديال لي تروك دونك نشوف لي تاش مازال. هذا تا هو كلشي الانسكريبسيون. انسكريبسيون شفتي هذا دير لك الانسكريبسيون با داكتيفيتي يعني هذاك 0.25 روبل وما محتاج دير لاكتيفيتي لا والو. ندخلوا له دخل هاد لاطاش يعني كتقدر تحل بزاف ديال لاطاش دقه واحده. كدير الانسكريبسيون في هذا سوق بيبليك راني فايته هضر عليه وفايته مبينه السحب منه فوالا. هادو كيكونوا باغيين الريفيرالز دونك فوالا هو هذا سوق بابليك. دونك شنو كيقول لك اعطيني غير اللوغين ديالك هنا. دونك هنايا غادي نمشي ندير نحاول ندير الانسكريبسيون بشي ايميل من هذوك اللي عندي. انا ديجا عندي كونت هنايا فوالا l'enregistrement. هذا ديجا دونك هاد الكونت هو ديجا كاين. نحاول ندير واحد اخر. سي بون
دونك هاي درنا لانسكريبسيون. دونك هذا محتاج غير اللوغين. هاد لو سيت كنت هضرت عليه زوين، انه مثلا هنا كتاخد 10 روبل غير الا دخلتي درتي هاد لاطاش، تيليشارجيتي هاد لابليكاسيون، كتيليشارجي لابليكاسيون ابري كيطلب منك واحد الفيريفيكاسيون من بعد تقدر ديزانستاليها. 0.50 13 روبل حتى هي. انك تكري 3 ديال جيميل تعطيهم ليه، يعني 5 ديال الروبل عاوتاني بور لا ريشيرش في الاندكس، تفرج في شي فيديو تابونا فيه. 6 ديال الروبل هذا حتى هو كنت هضرت عليه، وتا هو صادق السحب ديالو. وهذا كاينين دي كونكور كتدخل لهم. المهم هذا راه ديجا فيه تداوي عليه وفيه تا دايره السحب منه. الوغ شنو هو اللوغين ديالي هنايا؟ بروفايل. دونك ها هو بيان سور خاصني نمشي للايميل ديالي ونكونفيرمي معاه. فوالا كوبيلو هذا نحطها له هنايا. هذيك الساعه كيبان له انه باغيناني. دونك وين سي بون طلعت له بالاخضر، صافي ديال راه تصيفط له لو تريك. اون فوا كيتصيفط له كيبقى واحد شويه بين ما لاطاش. بحال مثلا هنايا هاد لاطاش اون فوا بي 0.15 دونك حتى هو لا ميم شوز. غيدير هذه الانسكريبسيون حتى لديك لاطاش فيها الانسكريبسيون غيفيريفيها، وديك الساعه يصيفط لي غيصيفط لي ديك 0.25 روبل يعني سي دو سويت. دونك غادي ننزل على لي طاش كاملين بحال هكا حتى غادي نجمع ديك 100 روبل، و ابري ندوز للموقع الاستثماري اللي غادي نهضر عليه في فيديو اخر اللي هو زوين بزاف وسهل.